طيب في حاجة تاني خدناها في جريد 4 من الحاجات البيزكس اللي احنا هنكمل بيها في جريد 5 ان شاء الله، اللي هي الديسيمال fractions. خلوا بالكم البوينت دي very very important لجريد 5 لان دي هكمل بيها السنة دي ان شاء الله. الديسيمال fraction. الديسيمال fraction, what's the meaning of decimal fraction؟ قال لي any fraction its denominator is 10 or 100 or 1000 and more. يبقى الديسيمال fraction هو أي fraction الدينامينيتور بتاعه 10 100 1000 10,000 100,000 and so on. For example, 5 over 10 is called decimal fraction. 3 over 100 is called decimal fraction. 27 over 100 is called decimal fraction. 139 over 1000 also is called decimal fraction. يبقى الديسيمال fraction هو أي fraction الدينامينيتور بتاعه هتكون 10 100 1000 and so on. طيب في حد يقول لي مستر طب لو أنا قلت لك 2 over 30 هو ده الديسيمال fraction؟ أقول لك no ده مش decimal fraction. وهي مستر في زيرو، لا انا ما قلتش اي حاجه في الدينامينيتور تكون زيرو، انا بقول 10 100 1000 المالتيبلز بتاعت ال 10. ايه المالتيبلز بتاعت ال 10؟ ان انا اعمل 10 باي 10 10 باي 100 10 باي 1000 10 باي 100,000 باي 10,000 and so on. يبقى دي كده الديسيمال fraction. تمام. طيب حاجه تاني محتاجه بعرفها. الديسيمال fraction دي اللي هي 2 over 10 ده example ده decimal fraction. We can write it in decimal form. ايه ده؟ هو في حاجه اسمها decimal form؟ ايه الديسيمال فورم دي؟ ان احنا بنحط حاجه اسمها decimal point. decimal point دي كده اسمها decimal point. يعني انت عاوز تخلي الفراكشن ده في حاجه اسمها decimal form. فعشان اعمل decimal form فبعمل حاجه اسمها decimal point. طيب عشان اقدر اعمل الديسيمال فورم ديت قال لي هنعمل ايه؟ تعالى كده نشوف اكزامبل. انا هنا يا مستر عندي 11 او 13 over 10 29 over 10 137 over 100. كل دول decimal fraction يا مستر، عاوز اعملهم في الديسيمال فورم بتاعتي. هعمل ايه؟ قال لي كل الحاجه هنعملها هنعمل دروب للنيميريتور اللي هي 13. هعمل دروب للنيميريتور، وبعد ما عملت دروب للنيميريتور هشوف how many zero in denominator. ايه ده؟ يعني هنا يا مستر عندي 1 0، فبعمل decimal point after 1 digit. خلي بالك بقى لما تيجي تعمل count للديجيتس starting from right، مفيش حد يجي من الليفت ويقول لي 1 2، لا هي 1 2 يعني ده الفيرست وده السكند. يبقى لما تيجي تعمل كاونت للديجيتس من الرايت مش من الليفت، from right not from left. يبقى انا هنا هعمل الديسيمال بوينت after 3. بس كده يا مستر هي دي الديسيمال فورم؟ ايوه يا مستر هي دي الديسيمال فورم. لا لا تاني ما فهمتهاش يا مستر. ادي النيميريتور هعمل له دروب 29. How many zero in denominator? We have 1 0. So I will put decimal point after 1 digit. So I will count from right. So I will put point after 9. It will be 2.9. Next one. هعمل drop للنيميريتور لل 137. How many zero? We have 2 0. So I will put decimal point after 2 digits. يبقى الديسيمال بوينت هنا بعمل لها putting according to number of zeros. يعني ايه اللي انا قلته ده؟ يعني بشوف انا عندي 1 0 يبقى الديسيمال بوينت after 1 digit.
2 zeros يبقى هعمل decimal point after 2 digits. 3 0 put decimal point after 3 digits and so on. هنا 2 0 يبقى put decimal point after 2 digits. 1 2 يبقى put decimal point after 3. لو انت جيت عملت كاونت من الليفت هتلاقي نفسك بتحط البوينت between ال 3 وال 7 وده not correct، ده wrong. اوكي؟ طيب تعالى كده نشوف برضه examples ثانية. ادي يا مستر 9 over 10، 9 over 100، 9 over 1000. المستر قال لي هنعمل drop للنيميريتور اللي هي 9. جميل. طب وبعدين هنشوف في كام زيرو هنا يا مستر في الدينامينيتور. ده في 1 0. 1 0. put decimal point after 1 digit. فالمفروض المستر هيحط البوينت هنا. كده انا عامل كوريكت يا شباب؟ نو. ليه نو؟ ميس يعني ايه يمين؟ ها هي كوريكت ولا نوت كوريكت الاول؟ not correct. نوت كوريكت. ليه يا مستر نوت كوريكت؟ عشان انا عملت كاونت من الليفت. لما نيجي نعمل كاونت من الرايت. يعني ده الفيرست ديجيت يبقى put after. انا ما قلتش before، انا بقول after. يبقى after هنا يا مستر. طب هسيبها كده يا مستر. قال لي بقى خلي بالك هنا مفيش هول نمبر. مفيش هول نمبر. مفيش هول نمبر يعني هنا في زيرو في الهول نمبر. اوكي؟ يبقى تاني يا مستر اهو هعمل دروب للنيميريتور اللي هي 9. طب how many zero in denominator؟ we have 0. ايه ده؟ ده يا مستر المفروض احط البوينت after 2 digits. بس انا هنا يا مستر عندي 1 digit. ايه الحل؟ نعمل لها add 0. بصوا بقى خلي بالكم البوينت دي عشان في ناس بتلخبط فيها وما تبقاش فاهمه ليه حطينا الزيرو هنا. لو انت حطيت الزيرو هنا بقت ايه دلوقتي يا شباب؟ 90. 90. وهي دي 90؟ لا كده مش 90، دي 90. انا كده غيرت النمبر. طب ايه الحل يا مستر؟ قال لي نخلي الزيرو في الليفت. خلي الزيرو فين؟ في الليفت. لما خليت الزيرو في الليفت هي 9. انا ما غيرتش حاجه. انا حطيت زيرو بس لما اجي اعمل لها ريدنج هي 9. طيب بعد كده هنحط ايه؟ الديسيمال بوينت افتر 2 digits. طب في هول نمبر؟ لا مفيش هول نمبر. يبقى put 0 في الهول نمبر. تاني يا مستر؟ تاني يا مستر اهو. ادي ال 9 اعمل لها دروب. طب how many zero in denominator؟ 3 0. طب نعمل ايه يا مستر؟ قال لي نعمل add. how many zero اعمل لهم add؟ 2. excellent. يبقى انا هعمل add ل 2 0. في حد قال لي نحط ال 2 0 هنا correct؟ No. طب في واحد تاني قال لي خلاص هحط 0 هنا مش هزعلك واحط 0 هنا كمان. كده correct؟ نو. امال هعمل ايه يا مستر؟ قال لي 2 0 يكونوا في الليفت. ايوه بالظبط كده. بعد كده نحط الديسمال بوينت بتاعتي. بعد كده مفيش هنا هول نمبر يبقى هعمل 0. طب في واحد عاوز يسالني سؤال دلوقتي حالا. يقول لي طب مستر انا عندي 3 وعندي 7 over 100. نحلها ازاي دي يا مستر؟ زي ما احنا اتفقنا عادي. هنعمل دروب للنيميريتور اللي هي ال 7. بعد كده هنا في how many zero؟ 2 0. يبقى هنحط الديسيمال بوينت after 2 digits. يبقى suppose add 1 0 after before 7. Okay? And put decimal point after 2 digits. في بقى سمعت واحد يقول لي حط 0 يا مستر هنا كمان. اقول له correct؟ No. ليه؟ whole number. عشان في هنا whole number is 3. يبقى انا هحط 3 مش هحط 0. يبقى احنا هنا كنا بنحط 0 ليه يا مستر؟ عشان ما كانش فيه whole number. اهو مفيش هنا عندي whole number. انما هنا في whole number 3 فعملت 3 في الwhole number. اوكي يا شباب؟ Do you understand me all of you؟
Yes. اوكي. طب نقدر نعمل سولفنج في الكابي؟ Yes. اوكي. يلا يا Yes. شباب. Write in word form. Number 1. 7 over 100. 5. 6 over 10. Letter C. 13. 9 over 1000. 237 over 100. And the last one, 367 over 10. I have finished. If you have finished, tell me done. Welcome, Angie. Done يا مستر. Okay, Abdullah. Done. Okay. Who also finished? مستر Yeah. يلا النمبر دي هي 2 دي whole number ولا 237, not whole number. One minute for all. finished. Okay. Okay. Let's make correct with me. 7 over 100. I will drop 7 and add 0 at left and put decimal point at and 0 in whole number. Second one, 6 and put decimal point and put 5 in whole number. Third one, I will drop 9 and add to 0 and put decimal point and put 14 in whole number. Letter D, 237 and put decimal point after 2 digits. I have finished. Letter E, 367 and put decimal point after 7. Okay? All of you make it correct? Correct. Okay, good. أيوة يا مستر. Okay. طيب محمد آدم, why you raise your hand? مستر أنا النت فاصل هو فاتت عليا حاجة. هي البوينت بتاعت الوورد الديسيمال فورم. اوكي؟ ممكن تقدر ترجع لها تاني من الزوم بتاع من اللينك بتاع على القناه ان شاء الله. اوكي؟ ماشي. اوكي يا محمد. طيب كده عرفنا ازاي بنعمل ديسيمال فورم. طيب في بقى حاجه مستر عاوز اقول لك عليها. انت دلوقتي الفراكشنز اللي انت اديتهاني كان الدينامينيتور 10 100,000. طب مستر الدينامينيتور لو مش 10 ولا 100 ولا 1000 وبيقول لي اعملها في الديسيمال فورم، هعمل ايه يا مستر؟ قال لي انا عندي في حاجه اسمها فريندز. عاوز تقول الفريندز البراذرز مفيش اي مشكله. ايه الفريندز بتوعي دول؟ اللي هم 2 باي 5 equals 10، 4 باي 25 equals 100، 8 by 125 equals 1000. دول الفريندز. طب الفريندز دول هعمل فيهم ايه يا مستر؟ قال لي كل اللي احنا ببساطه هنعمله
هيجي يقول لي كده اهو انا عندي 3 over 4 وبيقول لي ال 3 over 4 الفراكشن ده انا عاوزه في الديسيمال فورم بتاعته. ايه ده؟ مستر ازاي يا مستر هعمل ديسيمال فورم والدينامينيتور بتاعتي لا هي 10 ولا 100 ولا 1000؟ قال لي بس خلي بالك الدينامينيتور بتاعتك ديت هي one of friends، هي واحده من الفريندز اهي. طب ماشي هي واحده من الفريندز هعمل فيها ايه برضك؟ قال لي الفور دي هي المفروض تعملها multiply by what؟ by 25. يبقى انا هعمل multiply by 25 وعشان ما بوظش الفراكشن انا عملت تايمز للدينامينيتور by 25 يبقى هعمل تايمز denominator by 25 also. يبقى زي ما انا عملت تايمز للدينامينيتور by 25 النيميريتور كمان هعمله تايمز by 25. قال لي بس بال3 يا مستر دي مش في الفريندز. لا انا ماليش دعوه بالنيميريتور خالص، انا كل حاجه عينيا بتروح لها هي الدينامينيتور. عينيا بتروح فين؟ على الدينامينيتور. الدينامينيتور لقيته 10 100,000 هقدر اعمل زي ما انا كنت بقول من شويه. طب الدينامينيتور مش 10 ولا 100 ولا 1000 يبقى هفكر في الفريندز. الفريندز مين؟ 2 by 5 ب 10 4 by 25 ب 100 8 by 125 equals 1000. طيب جميل. طب هنعمل التايمز؟ تعالى بقى نعمل التايمز. 4 times 25 مش محتاج تعمل لها تايمز عشان انت اوريدي حافظها هي 100. يبقى انا هعمل تايمز لمين بس؟ لل 3 times 25. يبقى 25 اهي تايمز ال 3 3 times 5 good 7 I know but I explain 3 times 5 15 5 and renaming 1 3 times 2 6 6 plus 1 7 it will be 75. Oh, do you see now? The denominator becomes what now? 100. You can do decimal form? Yeah. So I will drop 75 and we have 20. So I will put decimal point after 2 digits and we didn't have whole number here. So I will put 0 in whole number. Mister, sorry, I didn't understand you. Give me another example? Yes, of course. Another example. 13 over 20. What? 3 over 20? Mister, I don't have 10 and 100 and 1000. Yes. And also, I don't have no one of friends. Sure? If I covered 0, cover 0, it will be 2. Yes. I will draw time is by 5. And here time is by 5. Again. ايه ده مستر ده هنا عندي 20 ما عنديش 2 وهنا ما فيش 20 يا مستر. قال لي لو انت عملت كفر خبيت الزيرو ده بقت 2 فلما اقدر اعمل تايمز اقدر اعمل تايمز 5 يبقى انا هنا هعمل تايمز ال 5 وفي النيمريتور برضه هعمل تايمز ال 5. اقدر بقى اعمل التايمز 2 تايمز ال 5 10 and drop 0 of 20 يبقى الزيرو اللي انا كنت اعمل له كفر هعمل له دروب هو كمان. طب ال 13 اعمل لها تايمز ال 5 اهو 5 times 3 15 5 and renaming 1 5 times 1 5 plus 1 it will be 6 يبقى 65. You can do it now? Yes. I will drop 65 and put the decimal point after one digit and add 0 for whole number. Shabab, do you understand me now? Yes. Okay, Yes. can you do it? Yes. Can you do another one in your copy? Yes. Okay, let's go to C. 37 over 50 and 13 over 25.
5. If you have finished, tell me done, okay? Okay. No one finished? أنا في نمبر 2 يا مستر. Okay. All of you, I will give you 1 minute to finish because we didn't have more time. Finish. Okay. Finish. Okay. I will count down from 5. 5, 4, 3, 2, 1. Time out. Okay. The first one, we have 50 in denominator. I didn't have 50 in friends, but I have 5. So I will times by 2. And numerator also times by 2. 2 times 5, it will be 10. And put 0 from 50. Now, I will make 37 by 2. 2 by 7, it will be 14. 4 and renaming 1. 2 times 3, 6. 6 plus 1, it will be 7. It will be 74. I will drop 74 and put decimal point after 2 digit and put 0 for whole number. Second one, 25 in denominator. So I will drop times 4 and numerator also times 4. 4 times 25, it will be 100. And 13 multiply 4, it will be 4 times 3, 12. And renaming 1, 4 times 1, 4, plus 1, it will be 5. It will be 52. Drop 52 and put decimal point after 2 digit and put 0 in whole number. Who make it correct? I am. Okay, Muhammad. Who also? I am. Yahya. Okay. Who also? Okay, if you make it correct, put yourself star. Okay. كده عرفنا ازاي بنعمل الديسيمال فراكشن لديسيمال فورم. طيب في حاجة تاني محتاجين نعرفها في الديسيمال فورم. شور. البليس فاليو. دي يا مستر عارفينها اللي هي بتاعت الوانس والتنس والهندرد. ده في المليار وفي المليونز. تمام. بس السنه دي بقى كمان في جريد 5 هناخدها كمان في الديسيمال فراكشن الديسيمال فورم. ودي كنا خدناها في السكند تيرم في اخر حاجه في الديسيمال فراكشن. وفي كتير منكم ما كانش فاهمها قوي. طيب الديسيمال البليس فاليو، انا هنا عندي الديسيمال بوينت. في عندي two parts. في part in right and part in left. البارت in left ده اللي هعمل starting ب ده الوانس التنس الهندردز and thousands and so on.
يبقى الليفت ده left side ده الونس التنس الهندرد الثاوزند and so on اللي احنا بنقول عليه الهول نمبر. ده البليس فاليو بتاعت الليفت سايد. طب الرايت سايد بقى يا مستر، في الرايت سايد هنا في tenth before tenth في hundredth اخرها تي اتش، before الهندردز في thousands and before thousand 10,000 and 100,000 and so on. يبقى انا عندي في right side وفي left side. في right side ده التنث الهندردز الثاوزندز، اما في الليفت سايد الوانس التنث الهندردز الثاوزند. خلي بالك مفيش هنا حاجه اسمها once في الرايت سايد، هي بتعمل ستارتنج من التنث. اوكي، يبقى ده البليس فاليو بتاعت الديسيمال فراكشن الديسيمال فورم. طيب دي هحتاجها في ايه يا مستر؟ هيجي يقول لي كده كومبليت. Number 1 the place value of 9 in 23.697 is what؟ انا هنا عاوز اعرف البليس فاليو بتاعت ال9. البليس فاليو بتاعت ال9. طب هي ال9 دي before الديسيمال بوينت ولا after الديسيمال بوينت؟ قال لي لا دي before الديسيمال بوينت، دي في الرايت سايد، دي في الرايت سايد. طالما في الرايت سايد يبقى ال7 دي tenth، ال9 تبقى hundredths. طب مستر انا السبيلنج بتاعت الهندردز ما بعرفش اكتبها وبتلخبط فيها قوي، يعني ساعات بكتب اليو مكان الار والحاجات الغريبه اللي بتحصل دي. مفيش مشكله، السبيلنج مش هنتحاسب عليه. طيب ممكن نبقى فيه سمبليفايد في اختصار ليها. ممكن تعمل اتش تي اتش، يبقى لما اعمل اتش تي اتش دي اللي هي الهندردز. طيب ايه تاني يا مستر؟ ادي example number 2 the place value of 5 in 2563.89 is what؟ انا هنا عاوز اعرف البليس فاليو بتاعت ال5. طب هي ال5 فين؟ قال لي ال5 اهي. طب ال5 في الرايت سايد ولا في الليفت سايد؟ قال لي لا دي في الليفت سايد يا مستر. طب هي في الليفت سايد يبقى دي بتاعت الهول نمبر، يبقى هنا في ones tens 100، يبقى هنا يا مستر دي hundreds. ممكن نكتب hundreds او تعمل capital H. يبقى البليس فاليو من الحاجات الفيري امبورتنت اللي انت هتحتاجها السنه دي في جريد 5. لازم ابقى عارف ان في فرق ما بين الليفت سايد والرايت سايد. في الليفت سايد في ones tens 100,000 10,000 and so on. اما في الرايت سايد بيكون في عندك tenth، اقولهم تاني tenth اللي هي تي تي اتش، في hundreds اوكي. عندي هنا مستر اهوت hundreds اللي هي الاتش تي اتش، وفي الثاوزندز سوري اللي هي تي اتش وبعدين تي اتش سمول، تي اتش بعدين تي اتش سمول. اوكي، ده كده البليس فاليو. طيب احنا كده النهارده خدنا ايه في السيشن بتاعتنا؟ خدنا الفراكشن، عرفنا يعني ايه فراكشن، وعرفنا السم names of fraction sum fraction، وعرفنا ازاي بنعمل عرفنا التايب of fraction
اللي هي البروبر والامبروبر اوف فراكشن، وعرفنا الميكسد نمبر، وعرفنا ازاي بنعمل كونفيرت من ميكسد لامبروبر ومن امبروبر لميكسد نمبر، وعرفنا في حاجه اسمها decimal fraction، وعرفنا ازاي بنعمل comparing ما بين الفراكشن، وعرفنا الديسيمال فورم. اوكي،